امس وحسين اجان، انا اعذرني اقرا لكم هاي القصيدة. هي قصيدة اي. امس وحسين اجان بعالم الطيف الى شهداء مدينة. واخذ بيدي ومشينا المغربية. امس وحسين اجاني بعالم الطيف واخذ بيدي ومشينا المغربية. وانا اسمع صوته، انا اسمع صوته من حلق الشرايين يقول لي: اليوم باخر لك هديه. لولد ولايتك، لولد بلادك، انا اليوم اوديك وشبعك شوف منهم هالمسيه. قمت اثغب، قمت اثغب وصيحا: اخ يا حسين، اخ يا حسين، هذول اخواني بس ضاعوا علي. شنو جاهم يمك غير يحشون؟ زرعت لهم عيون بكل ثنية. كثر ما دورتهم بين الوجوه بعد الشوف ما ظل عين بيه. انا يا حسين منهم حيل زعلان، انا يا حسين منهم حيل زعلان. اللي يروح بلا وداع يطيح خي. اسألهم شو اتفقنا ويشهد الليل، اسألهم شو اتفقنا ويشهد الليل. الصبح قالوا نروح وإن جاية، وقالوا بالإجازة نروح لحسين، وتواعدنا نجي نزورك سوية. صاح حسين إيه، صاح حسين إيه إيه، ما كذبوا عليك، أنا وياهم كنت بالموزمية. للساتر للساتر مشيت لهم بلا راس، ويخجل كان ملقاهم إلي. شوف الروعة من شافوني مذبوح، الروس علي صارت واهلي. شوف الروعة من شافوني مذبوح، علي الروس صارت واهلية. ولكن عود طاحوا، ولكن عود طاحوا وانا موجود، لكن عود طاحوا وانا موجود. عفا عفا عفا، ما عيب وانا ابن الزكية. والنعم. ولكن عود طاحوا وانا موجود، عفا ما عيب وانا ابن الزكية. هاي الكشخة، هاي الكشخة ويخربها تابوت شباب ومال زفة ومال هية. أبشرك عرستهم كلهم هناك وقمت حنيتهم باثنين ايديا. أنا العساتر منزلهم الحور ولا زفيتهم بالعامرية. هذول، هذول المنصحت، هذول المنصحت هاي من ينصرون. اسمعوا صوتي ومشوا للغاضرين. هذول المنصحت هل من يفزعون؟ اسمعوا صوت ومشوا للغاضرية. ما ميز وجههم من وجه جون، انخبط دم عابس ودمهم سوية. اجوني ودارهم ظلت للايتام البكش ابن، اجوني، اجوني ودارهم ظلت للايتام البكش بنياتهم وامهن خطية. قمت يوم الخميس اشتبه بالصوت التون يم باب بيتهم لو رقية. اجونا ودارهم ظلت للايتام البكش بنياتهم وامهن خطية. قمت يوم الخميس اشتبه بالصوت التون بالصحن بيتهم لو رقية. واخذني، واخذني حسين ليهم، اخذني حسين ليهم والدرب شوق، اخذنا حسين ليهم والدرب شوق. ولقينا الجنة بس للرافضية. عرفتهم بالاسماء فلان وفلان ولد ولاية كانوا حمية. وشفت ياسين بس عقاله مرفوع قروا سوالهم ذيك العزية. شفت ياسين بس عقاله مرفوع قروا سوالهم ذيك العزية. ونلطم الطم بس طحت من نور الوجوه، ضواهم قام يعكس على الثريا. حسين ملاك ذوله، حسين ملاك ذوله. وصاح لا لا ليش ذولا، ذولا الوقفة والزينب تكية، ذولا، ذولا الوقفة والزينب تكية. أعرفك على أصحاب الطاحة وياي، تسموهم لواء المرجعية، تسموهم لواء المرجعية. صلوا على محمد وآل أنا خادم. لا، استغفر الله، جزاك الله خير، الله يرحم والديك.